السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوة والأخوات داخل الوطن وخارج الوطن، بعجالة ما نطولش عليكم في المقدمة، بنحذر الأخوات المتعلمات على الماكينة. شي أخطاء كديروهم راكم غتخرجوا على الماكينة، يعني غتخسروها، وكل مرة خاصكم معلم بأبسط حاجة. هذه المسائل غادي نحذركم منهم في الماكينة الخياطة piqueuse، يعني سوا intégrée سوا اللي عندها الموتور كبير، بحال بحال غنحذركم منها. الا بغيتو تخليو ماكينتكم تبقى خدامه لكم وما يبقاش كل مرة défaut ات وعندكم مشاكل فيها. درس باهمية ما كان، راني كنطول في الدروس، كنطول في الشرح، ولكن راه علاش كنطول انا في الشرح وكنطول بزاف في هاد المواضيع هادو؟ كنحاول ندقق فيهم ليكم نتوما كمبتدئات، واللي بغى يستافد راه خصو يكمل، يبدا الفيديو ويكملو. راه الا ما كملوش راه كون على يقين المعلومة الاساسية ما وصلتوش كما هي. يعني كما قلنا هاد المسائل اللي كنقولوا دائما الفيديو، الله يجزيكم بخير الا بغيتوا تستافدوا الفيديو من الاول حتى الاخر، كل معلومات غادي يفيدوكم في مساركم المهني. اللي نبغي منكم قبل ما نبداو هذا الدرس الشيق على الماكينة الخياطة والمشاكل اللي كتوقعوا فيهم نتوما كمبتدئات وكمبتدئين، قبل ما نبداو داروا من like، الله يجزيكم بخير باش تزيد الفيديو ينتشر، وبارطاجيو مع احبابكم، الله يجزيكم بخير. هاد المعلومات هادو راه قيمين، وعطيونا التعاليق ديالكم اشنو استفدتوا. هادو هو اللي كيورينا وكيعطينا باننا راه كاين المتابعين اللي بغاو يستافدوا باش حتى حنا نزيدو نعطيكم معلومات اللي تفيدكم. بعجاله، اول حاجة هي الاولانية، ما باقيش تحلوا هذا كاملو، هذا ما شداكم ليه كمبتدئين، هذا ما خصوش يتحل. علاش كتحلوا نتوما هذا؟ حنا معظم الاخوات كيتصلوا بيا كيحلوا هذا، وكاين عندهم جوج اخطاء كيمشيو لهم، غادي نحاول نشرحهم لكم باش تفهموهم مزيان. اول حاجة هذا ديال الصباط، يعني كتحكم بالصباط هانتوما هذا، وكاين اللي كيمشي لهذا خاص بالمغزل، يعني ملي كنقولوا المغزل يعني ديال البرا. هذا من بين الاخطاء، عندك واحد وجوج وثلاثة، هادو ما يتقاسوش. ماكينة جديدة جات مريقله، غادي نعطيكم الاساسيات اللي غادي تستافدوا منهم، بقاو معايا حتى الاخر، هادشي غادي يفيدكم وما عمر غادي يكون عندكم مشكل. اول حاجة هذا نرجعوا بلاصتو، الله يرحم الوالدين، رجعوا بلاصتو. عرفتي علاش هذا كيديروه لكم؟ باش انه تستافدوا منه. ما عرفتوش علاش، نقول لكم علاش، غتبقاو معايا، غادي نرصي les vis ديالو وغادي نقول لكم علاش هذا ما خصوش يتحيد كاع. حنا ما كنحلوش هذا الا في واحد الحالة الا كان عندنا شي مشكل اخر، ما عندنا شي مغزل ولا شي حاجة. غتبقاو معايا، غادي نزير هذا ال vis هذا وغتبقاو معايا باش نكمل معكم الدرس اللي غادي يفيدكم. ما تمشيو فين، كون على يقين المعلومات غادي تفيدكم. ردتو معايا البال دركا من رديت الكاش، اشنو كيبان ليا؟ كيبان لي ال vis ديال الصباط، وكيبان ليا ال vis ها هو اللي كيتحكم ليا، اعتذر، اللي كيتحكم ليا في المغزل ديال البرا. وغتلقاو فيهم جلدات، كاينه جلده هنا وكاينه جلده هنايا. على بركة الله كما قلنا هاد الجلدة هادو هما هنا كنحيدوهم الا بغينا نريقلو الصباط يبقى يتحرك، يعني هذه ضرورية ما تحركش، كتعطيني ال position ديال الصباط كيفاش يطلع، يعني كتعطيني فين خصو يكون ال vis هذا. الا كان طالع عندي مشكل، ولا كان هابط عندي مشكل. ولا ردتو البال ملي غادي نهز دروكا الصباط غتردوا البال شحال ديال الفرق ملي نخدم دروكا الغلط، يعني عندي الفرق عادي. شوفوا هنا، هذا من بين المسائل اللي كتوقعوا فيهم نتوما، ردوا البال داك اللي كيتهزوا تحت، شفتوه هذا. وهذا ملي كتبغي تحركوا نتوما الصباط باش يبقى يتمشى، يعني كما كنديروا حنايا الصناع التقليديين، نتوما كتقيسوا هذا هنا. دوكا ردوا معايا البال، كاين الاخطاء دوكا غادي نحاول نبينهم لكم، ولكن ردوا معايا البال راه كلهم اخطاء غتستافدوا منهم، غادي نحاول نصحح لكم الاخطاء ديالكم. وردوا معايا البال، الله يجزيكم بخير، وما تنساوناش بواحد ال partage، واحد like، واحد التعليق ضروري، الله يجزيكم بخير، هذا ضروري باش تزعمونا نزيدو قدام. بقاو معايا. الخطا الثاني او الثالث، ملي كنبغي انا نحرك هذا ال vis هذا كيحرك ليا الصباط، اش كندير؟ كاين الاغلبية اش كيديروا؟ ردوا معايا البال مزيان، هاد الاخطاء هادو تفاداوهم. كيخلي الصباط كيطلع، يعني السنان طلعوا، اش كيدير؟ كيحل هذا، هانتوما كيحلوا باش يترخف. ردوا معايا البال، وكيزير وكيدير واحد المشكل اخر، كيطلع هذا بحال هكا، كيطلع لفوق، كيطلع بحال هكا وكيزيرو. ردوا معايا البال لواحد المشكل وقع، غادي نطلق لهذا، كيخلي لي واحد الفراغ من التحت، الصباط ما كيبقاش محكم. يعني كتقول نتايا ملي كتخدم كتقول مال الصباط ما كيجرش، علاش؟ حيت ما وصلش بلاصتو. يعني انا ملي غادي نخدم بهذا بين ال réglage هذا خصو يكون الصباط يعني شاد. نقرب لكم باش تشوفوا مزيان. هذا هو الخطا اللي قلت لكم، هو هذا. دروكا انتم كتشوفوا بانني رجعت الصباط وبقى مهزوز، تنقول مالي اش المشكل منين جاني؟ ها انتم ردوا بال بانني راه يمكن ندوز الخيط هنايا وندوز ما مقربش السنان، نخدم به شي حاجة غليظة غيدوز لي عادي، ولكن الرقيق ما يدوز لياش، بغيت ندير revêtement ما يطلع ما يدير لياش. ردوا معايا البال، غندير واحد القضية هنايا، غادي نحاول نمشي لهذاك ال vis اللي قلت لكم، ها هو، نقيسو وسمعوا اش غادي يقول. غادي نحاول نخليها لكم باش تسمعوا الصوت ديالو. شفتوه؟ هذا كديروه نتوما خطا، كديروه من بين الاخطاء. شنو خصني ندير؟ الله يرضي عليك، الله يرضي عليكم، اي الله يرضي عليك، الله يرضي عليكم. واش معايا ولا ما معاياش؟ وجاوبوني الله يجزيكم بخير، الا معايا جاوبوني. اش غادي ندير دروك انايا؟ الطريقة الصحيحة باش نريقل الصباط باش يبقى كيمشي ويجي. اول خطوة غادي نبدا معكم هاد الخطوات هادو باش نسالي معكم هاد الدرس هذا من بين هاد الاخطاء اللي كديروا، وغادي نمشيو لحاجة اخرى ان شاء الله، وكاين دروس اخرين ان شاء الله غادي يفيدوكم في هذا القابل ان شاء الله تعالى. كونوا على يقين راه معكم الفائدة. اول حاجة كنهبط البرا هكا، ردوا معايا البال، كتهبط عاد. يعني اش كندير انا هكا؟ السنان كيهبطوا، السنان كيهودوا، ما كيبقاوش كيبانوا. انا اش غندير؟ غادي نمشي لهذا، ردتوا لي البال، هانا ها انتم ردوا معايا البال، درتوا هذه القاعدة هذه، ولكن كاين بعض الخطا، كاين بعض الخطا كديروه، وبقاو معايا باش نعطيكم المعلومات اللي غادي تفيدكم. نتوما حليت دروك، انتوما هذا حليتوه، ولكن كاين الاغلبية ما كيردليش البال وكيبقى طالع هكا، كيبقى طالع، كيبقى طالع، يبقى طالع بحال هكا. كيكون عندنا واحد المشكل اخر، ما هو؟ ردوا لي معايا البال. لو كان زيرت، يعني عندي دروك نتحكم فيه الحق باش نتحكم فيه كما بغيت، ولكن كاين واحد المشكل، ردوا معايا البال. هنا غادي يكون ما يكونش عندي الفرق من هنا، حيت علاش؟ هذا ما وصلتوش بلاصتو، هذا ما وصلتوش بلاصتو، خصنا نهبطو حتى يولي ليا الصباط مخير. اش غادي ندير؟ ديما من رجلات الصباط، من رجلات ال vis هذا، ها انتم خصني نهودو. ردوا معايا البال، ردوا معايا البال. كندير واحد الطريقة هنا باش تكون المعلومة واضحة. هنا كنحاول نكليك على الجهة هادي، اسمحوا لي، هنا كنورك على هادي وكنخلي هذا هابط بهاد الطريقة هادي، عاد كنزير. واش كندير؟ كنزيرو تزيره خفيفة، ما كنزيروش بزاف. هنا دروكا يلاه درت la position ديال الماكينة الصحيح. ودروكا ردوا معايا البال، شوف شحال بغيت هاد الصباط، شوف شحال الفرق. ردتوا البال ما ردتوش البال؟ هنا هذه هي الصحيحة، هذه المعلومة الصحيحة، باش لا خدمت الغلط ندوز عادي، ما يكونش داك المشكل ديال الزيار. واش ردتوا البال ولا لا؟ هاد المعلومات هادو راه قليل اللي غادي يعطيهم لكم، انا ارتأيت ليهم باش نعطيهم لكم. علاش؟ حيت راكم عزاز وغاليين. دروك اش غادي ندير؟ ردوا معايا البال، الصباط كنحركو كيما بغيت، نحيد نهز البرة شوية. هنا هنا غادي ندور لكم الكاميرا باش تشوفوها. هذه هي المعلومة ديالتي اليوم، وان شاء الله تعالى كاين معلومات اخرى غادي نفيدكم عليها، ولكن نعطيكم بعدا هو الاول كيفاش يتحرك الصباط من درت ليه هذه الطريقة هذه. وردوا معايا البال ال vis، وكنعاود نقولها لكم دوك الاخطاء تجنبوهم وعطيوني استفدتوا، الله يجزيكم بخير. وردوا معايا البال دروكا الصباط كيتحرك، يعني هذا هو اللي كيتحكم في الصباط. معايا درك البال اش غادي ندير؟ غادي نهز شوية البرا بهذه الطريقة هذه وغادي نتحكم انا كيما بغيت. هانا شفتوه، يعني كيما بغيت انايا. ولكن ها الاشكال الاخر، ما عمرني نخلي السن طالعين بحال هكا كيما درت دروك انا البرا. ردتوا البال، حركتها شوية، نقرب لكم باش تشوفوا مزيان، بغيتكم المعلومات تفيدكم وتعاونوا معايا. الله يجزيكم بخير هاد الفيديوهات تلونصا، وتعاونوا معايا في الفيديوهات كلهم باش نفيدكم ان شاء الله. راه كنديروا مجهود، وبعض المرات كنلقى بانني غالب الله. هانا بان لكم مزيان دروكا، هانا شفتوه كنتحكم فيه كيما بغيت. دروكا مسالة اخرى، الترسان كيضرب في اليسر، يعني كنقرب ملي كنخدم الترسان كنحاول. هذا درس اخر ان شاء الله نديرو معكم، خدموا الترسان ونفتل بطريقة سهلة ان شاء الله تعالى. غنديرو معكم درس كامل مكمول ونخدم معكم الترسان ونفتل، وغادي نحاول نضبط معكم هذه المسالة ديال الترسان فين نضرب ليه البرا وفين تفينيها. وبالنسبة للقيطان ديال السقلي حتى هو فين خصها تكون البرا وخص تفينيها، يعني كلشي ان شاء الله تعالى ان شاء الله غادي نديرو معكم دروس في القادم ان شاء الله تعالى. ولكن بارطاجيو لكم بخير، والمعلومه هنايا وصلت، بالتوفيق للجميع. انتم ردتوا مع البال، هذا ما كان، وكنبغيو منكم واحد الدعم، حيت دعمكم انتم هو كل شيء. بالتوفيق لينا ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.